بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة بمحمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا رسول الله لنا تجري شتاء عظيم واسد فرات نزد اللدن سكون سد ميلاد مقيا أي مجلس من مريض كنيو بسترك فرسيو جوان بسترك فرسيو التماس دعازريو تنقمي پر الشفاعة الجهين غنير دي مسجد من خون جگر من سمهنت بسير زحمت بسير دي مسجد بكامياب كلب جسد قسمي توقع جمد بفدائی بین مدد بسکن کنی دنیا و اقبال حوائج کن رواد شاید بمینا دلیل مجلس بیانو قصیدتا مستقریر باس خود بموز تمام گمی سلامتی مینا سر بلندی دنیا و اقبال مینا امام زمان منتظرین واقع شمار شاید بمینا وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها مقام جدا دعاء بشمين يا وجيها يا أبا الحسن يا علي بن أبي طالب يا أمير المؤمنين يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله قضايا نسكس بجفك رجل لحاجة بجاين فجد سيمان نجل الشزد بسي غير حرب صحة سلامتين ينبو دشمن شاد مجد با حفاظت باید بیری کنه توقع بیر وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها نتي مجمعي مجيد بقول وقشي يا وجيها يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد زهراء لرقم يوسف اليقين وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهتا اشفعي لنا يا فاطمة يذكر سكبة تنفيذ من ذاته نچنگی قومی اسوان قرابر مباین سرچنگ بنایا مهدی زده يا فاطمة زهراء يا الله مبارك تبريك على اسمك عليك قربان سكن زهراء وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهتا يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله دنيا يا رسول الله وانا يري أتسكس بجرمنا يبجين يا إمام يري توسكس بجغفر وجسائر مبارك زرد يرم كريم أهل بيتين يري تيري دار نداك وسرب كجيك راه خداي انفاق اسكنين مجلسنا يري كان انفاق وشعب وإمام زمان ظهور رهبر سلامتي بمجال يري بوسكس بجغفرك يا حجة الله على
خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمنا حاجاتنا يا وجيها يا وجيها نتيجة بإلجام بسلسلة إسرائيل مالين يوسكر اليوم غيرين غلا خمس آلهات توسل كل الدنيا شايد في ظلم وبربرية شدينا شايد علي نجات سلف رهبر سلامتي سلف إمام الزمان ظهور سلف غنيري أمريز كل شفاء سلف أموات كريم رحمة سن شكر حياة يتكن كل عمر بابركة علم يتكن كل عمل لما يندري بكن كل بصيرة نسيب سن شكر يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد بكربلاء يا ابن رسول الله يا حجة الله ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يديك يا وجيها يا وجيها إلهي عظم البلاء وبرها الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض وأتت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك معول في الشدة والرخاء اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح بصر أو هو أقرب يا محمد يا علي اكفياني فإنكما فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان يا مولانا يا صاحب الزمان يا مولانا الغوث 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 أدركني الساعة العجل برحمتك يا أرحم الراحمين إلى الرحمات الجالسين ومن مات على الإيمان لا سيما إلى الرحمة